ووالله لن تجد ما يلين قلبك أعظم من أن تقرأ كلام الله عز وجل وأن تستمع له وأن تتدبر في معانيه، فإن هذه الأمور الثلاثة القراءة والاستماع والتدبر هي التي تلين القلب وتجعل القلب خاشعا مطمئنا مخبتا له سبحانه وتعالى. إياك وأن تبحث لإلانة قلبك بأصوات وألحان، فإن بعض الناس يبحث بأصوات وألحان لتكون هذه الألحان من قصيد وغيره سببا لإلانة قلبه، وهذا الذي ذمه السلف رحمهم الله تعالى. إذن اعتني في علم القلوب بكتاب الله عز وجل وغير ذلك من العلوم العظيمة المتقربة إلى الله زلفات،